وصرفت عيني، وصرفت عيني وهي عالقة صرف الرضيع برغمه فطمة عن كل ما جرت الدماء به، ما دق من شيء وما عظم، عن دورة الوجه التي انسجمت وجمال هيكلها الذي انسجم، نطت به شفتان زودتا بألد ما وعت الشفاه فما، جمع الشتات يمج مرشفه عبق الربيع وينفخ الضرم، عن كل ما فيها وأحسبها خلقت معان لم تجد كلمة، حتى لأخجل أن تمد يدي لتجند القرطاس والقلم. وصرفت عيني أدري ألما من حيث رحت أضاعف الألم، كأن الوجود أريده عدما ويريدني أن أوجد العدم. انظم الشعر. وقالت انظم الشعر، فقلت وها أنا الشعر، خذيني بين كفيك فداك العجز والصدر، وصوغيني كما تهوين سطرا حذوه سطر، شطريني سويين وأي شئته شطر، ألا يا حلوة العينين يا من حلوها مر، ويا مشبوبة الخدين وعندي منهما جمر، عبدت الحب والشعر وكل منهما كفر. سأقول فيك، سأقول فيك ولا أخاف قولا يهاب ولا يعاف، سأقول فيك من الضمير من الصميم من الشغاف، سأقول فيك بدون تعية ولا حذف المضاف، سأجاذبن لك النجوم لينسجمن مع القواف، سأنزلن ليختمن سريرك السور اللطاف، سأقول فيك ولا أخاف أو ثم غيرك من يخاف، سأقول فيك ولا أخاف فليس يملكني أحد، لا ليس في عنقي مسد، لا لست موعودا بغد، يا من أقمت على الأسد من سحر عينيك الرصد، لم ترفعي عنك المشد حتى تبلد ذو اللبد، لم تدري قبلك أية لبوة هذا الجسد. سأجرر الدنيا إليك ليستشفوا ما لديك، سأقول مدي نحوهم عشر الأنامل من يديك، ودعي شذا العضاب يذكي جمرهم من خنصريك، سأريهم غرف الجنان ولا أزحزح ما عليك، سأقولهم أدنى وأضعف أن يروك بصفحتيك، ألوي بوجهك عنهم لا يقربوا من وجنتيك، سأقول حسبهم من الأفضال رعشة مقلتيك. مصابيح البيان. مصابيح البيان لئن تعاصى علي مجال قول أو تأبى، فقد يلفى السكوت أعز نطقا إذا كلف المحب بمن أحب، لعل البعد يطلق من لسان أضيق به إذا ما ازددت قربا، أما هواكم وندي شوق يظل على هجير البعد رطبا، وغر مكارم فيئت فيها نعيم الخلد رفرفا واشرأبا، يمينا أن لي نفسا تغنى بكم حبا وتستهوي وتصبى، سأحفظ عهدكم لأجد عهدا وأرهن عندكم لأعود قلبا، وسوف أبعثر الأطياف علي إلى طيف الحبيب أشق دربا. أرميت العود فانكسر، أرميت العود فانكسر، أم تجافى لحنك الوتر، أم تقول النطق أعوزني، أنت يا من ينطق الحجر، أنت يا من إن رمى حنقا فحمة الليل ارتمت شررا، فإذا غطت كآبته فلكا لم يطلع القمر، وإذا ألقى ببسمته ليبيس الروضة ازدهر، يا غريب الدار في وطن بهدات قبله كفر، بدم سوى لهم حفرا وبورد كلل الحفر، راجما حقدا وموجدة شجرا يهدي لها الثمر، قل واصدق قومك الخبر إنهم لم يفضلوا بقرة أبدا، تجتر ما علفت ثم تعطي الضرع من عصر،
ألغير الموت يفجئها أمة لا تبصر الخطر، بل كأن لم تعط باصرة تستبين النفع والضرر. لفها ليل فأنزلها عن سماء أطلعت غررا، أسلمت للذل مقودها لا تبالي زل أو عثرا، وتخلت عن مصايرها واستنامت ترقب القدر، وتناست أنها قدر وإله يخلق البشر. أبا مهند، لا آذتك نازلة ولا تخطت إلى عليائك العلل، ولا خلت منك سوح الفضل عامرة بها إذا غبت عنها ساعة خلل، وظلت كالفجر ضوء منك منطلق يهدي العصور، وهدى منك مقتبل. يا كاسي الجيل من أفضاله مننا، منها تتيه على أكتافه حلل، وحاضن اللغة الفصحى وقد عبثت بها الجهالة والأخطاء والزلل، ومطلع الفكر في ظلمائها قبسا كما يحول روضا يانعا طلل. يهنيك أن ربوع العلم تحتفل بأن سلمت وسوح المجد تبتهل. طال ليلي أما لصبح طروق، فيا لويلي أما لشمس شروق، وتغيب الشموس عندي ومثواهن ناء في الصدر مني سحيق. يزحم الهم مثله مستميتا مثلما يزحم الغريق الغريق، شاغلات فراغه لا يخلى عن طريق ولا يعاق طريق. يا نديمي وللطموح جموح، عن سواه وللنجوم خفوق، والهموم المعذبات نعيم للمعنى يصلى بها وتروق. لا تخفف همي وأنت الشفيق، أنا بالهم والعذاب حقيق.